راهم يمشيو ما شاء الله. هذاك بالبلو كاب داليمونطاسيون تاع الجروب هذا كي سبليت. هاي كيفاش جات لا فيولوت، الله يبارك، بروفيسيونيل، حاجه شابو. هاي كلش مكسري، كلش ما يبانش، استيتيك ما شاء الله. هاوليك كابلاش تاعو كيفاش، كل حاجه ما شاء الله. وطنيطواي بيان سور كي تكمل تنيطواي، ما تخلي والو، ما تخلي والو.